يا مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ التسويف مشكلة بتقابلنا كلنا، بالذات لو كانت في حاجات مهمة مفروض ان احنا نقوم بيها. والتسويف ممكن يكون بسبب عدم التخطيط أو قلة الصبر أو السعي للكمالية، أو كمان الخوف من الفشل وأسباب تانية كتير. والنهاردة زي ما وعدتكم هيكون كلامنا عن التسويف بشكل أوسع وإزاي نقلل منه. أول حاجة إننا نوقف فوراً تأنيب لضميرنا، وما نقعدش نبص ورانا كتير ونقول فاتنا أو مش هنعرف، ونبدأ ولو بجزء بسيط من اللي ورانا. وتاني حاجة هنعملها إننا نكتب إيه الحاجات اللي أجلناها، وبعد كده نرتبها على حسب أهميتها، وبعد كده نبدأ نقسمها لمهام صغيرة لحد ما نخلصها، وبكده نكون أنجزنا اللي ورانا. والخطوة اللي بعد كده هي إننا نشوف إيه أفضل وقت إحنا بنكون نشيطين فيه ونخلص حاجة من اللي ورانا، وده طبعا لو كان ينفع حسب الحاجة نفسها، وده كمان هيساعدنا نشتغل بمزاج أكتر. أما لو كنت من الناس اللي بيحبوا الكمال في فعل أي حاجة، فلازم تتخلص من العادة دي وتكون عارف إنك لما تعمل حاجة بسيطة أحسن من لما ما تعملش خالص. وكمان حاول تكافئ نفسك كل ما تخلص حاجة من اللي وراك. وآخر نصيحة هقولها لكم إنكم تبعدوا عن أي حد ممكن يضيع وقتكم أو ياخدكم في وقت شغلكم، أو وقت ما يكون في حاجة وراك لأي سبب مش مستاهل. وبكده أكون خلصت معاكم كلامي النهاردة. استنوني في حلقات جاية من نوع مختلف وهتعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير على الفيسبوك وسبسكرايب للقناة على اليوتيوب عشان تكونوا أول ناس تشوف الجديد.